مرحبا واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. بتمنى الجميع بخير وبصحة وبسلامة. واليوم راح اجاوب على الاسئلة اللي كتبتوا لي اياها في التعليقات على المقطع الاخير. طبعا زي ما انا حكيت لكم باخر مقطع تكتبوا لي في التعليقات اسئلة عندكم ايش حابين تعرفوا عني، وانا راح اجاوبكم اياها بهذا المقطع اللي هو الاسئلة والاجوبة. وفي كثير اسئلة اجتني انه ايش اسمك، من وين انت، شو عمرك، قديش لك تعمل باركور، وين عايش، بلا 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 بلا. هاي كلها راح اجاوبها هلا مرة واحدة، وراح اعرف عن حالي كاملا للناس اللي ما بتعرفني. انا اسمي ايهاب داوود وعمري 22 سنة وعايش في برلين من 3 سنين، بس انا من فلسطين وانولدت وعشت في فلسطين في قلقيلية، مدينة كثير صغيرة. اخر 2017 اجيت هون على المانيا برلين، وانا هلا اللي بعمل باركور تقريبا 10 سنين. بلشت وانا عمري 12 سنة، وهي كان زي شوية معلومات بسيطة عني بس لتعرفوا مين انا وكل هاي المعلومات اللي انتم حابين تعرفوها قبل. وقبل ما نبلش باول سؤال، بدي اشكر كل حدا كتب لي تعليق وسألني سؤال واعطاني من وقته، بس للاسف ما راح اقدر اجاوب كل الكومنتات اللي انتم كتبتوا لي اياها والاسئلة، فاخذت الاسئلة المهمة، وفي كثير اسئلة مكررة، فممكن حتى سؤالك اللي انا ما جاوبته اكون مجاوبه من شخص تاني بس نفس الجواب ونفس الاشي اللي لازم تعرفه. واهم اشي ما تنسوا اللايك، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا كل المقاطع اللي بنزلها على قناتي. وكمان شكرا كثير عن جد على الدعم الرهيب على اخر مقاطعي على القناة. ويلا نبلش باول سؤال. طيب اول سؤال، هل صار معك حادث وانت بتعمل باركور؟ شو هي اصعب حركة باركور عملتها لحد الان؟ يعني حوادث صار معي عن جد كثير حوادث وانت بتعمل باركور، خصوصا في البداية. هذا الاشي كثير طبيعي، يعني انك تنصاب او يصير شغلات انت مو متوقع انها تصير لانك مبتدئ لساتك في الاشي اللي بتعمله. بس اولها صار كثير معي حوادث، وحتى لدرجة انه يعني كسرت ايدي واجري ومفصل اجري. اصعب حركة بقدر احكي اللي عملتها امبارح سايد بريسيجن، اللي هي شقلبة، ولما تنزل من حفة لحفة وتعمل ثبات. ما بعرف، يعني هاي واحدة من اصعب الشغلات اللي عملتها. طيب السؤال الثاني، مين اكثر 5 يوتيوبرز بتتابعهم؟ بتابع فريق سترور، محتواهم كمان باركور من بريطانيا، وكمان بعرفهم شخصيا شباب. بتابع ابو فله، بتابع جو حطة، بتابع ابن حتوتة هلا، وبتابع كمان توبس. وهدول حاليا اكثر 5 يوتيوبرز انا هلا بتابعهم وكثير بحب مقاطعهم. كم سنة صار لك تلعب باركور؟ ايش اكثر حركة باركور بتحب تعملها؟ كم سنة حكينا؟ تقريبا 10 سنين. ايش اكثر حركة بحبها؟ اللي هي بصراحة حاليا دب كورك، اللي هي لما اعمل تويست لفتين بالهواء. هاي بصراحة كثير بحب اعملها اخر فترة، خصوصا هلا لاني ما بعرف اعملها كثير منيح، فبستمتع في التطور اللي دائما بعمله كل مرة بتدرب عليها. برو هلا الواحد اذا سمين بيحسن يلعب باركور، وشو هي الحركات علمني اياها، تحياتي من سوريا. على راس اهل من سوريا، بس انا ما بحب بصراحة استخدم كلمة سمين او ناصح للناس، ممكن لانها بتجرح ناس يعني شوي، وما في ناس بتحب تناديها بهذا الاشي، فانا بحب احكيها زي ناس زايدة وزنها اكثر، يعني هاي احلى الكلمة. تاني اشي، دائما يعني الناس اللي زايدة وزنها بزبط تشتغل على حالها وتعمل اي اشي هي بدها اياه وهي بتحبه، تحطه براسها بس وتستمر فيه. يعني في اساسيات باركور كثير لتتعلمها، وفي كثير شغلات كيف يعني تنزل وزنك وكيف تصير صحي اكثر وزي هيك. وايش هي الحركات؟ يعني في حركات كثير اساسيه تمارسها وكثير بسيطه جدا يعني، وشوي شوي تشتغل عليها تصير الاصعب. انا لحديت الان عملت 3 فيديوهات تعليميه، بتقدروا تدخلوا تشوفوا على قناتي، في شغلات كثير مبسطه وسهله لتتعلموها، وراح اعمل لقدام كمان فيديوهات اكثر تعليميه. اللي بعده ممكن نسوي شرح كيف نسوي باك فليب. هلا الفليبس بصراحه لحديت الان ما عملت لها فيديوهات تعليميه، بس راح ابلش قريبا يعني. بس انا حابب ابلش من الصفر كمبتدئ بالباركور، واصير اعمل اصعب واصعب واصعب فيديوهات تعليميه. فهلا انا يعني عامل شغلات بسيطه جدا بالفيديوهات التعليميه اللي قبل، وشوي شوي راح اصير ازيد المستوى اكثر واعمل شغلات اصعب. اتمنى منك تعمل فيديو على طريقة القفز من مكان عالي، وشكرا لك. بصراحة يعني ما في طريقة واحدة انه يلا هاي الطريقة اعمل هيك بتنط من مكان عالي وجاهز انت تعلمت. يعني مارس اول اشي الشغلات الاساسية البسيطة جدا، ولحالك بس تحس حالك واثق من نفسك كفاية ومن مستواك تنط من مكان عالي او من المكان اللي انت حابب تعمله. بس اهم اشي انك تمارس الاساسيات، ولحالك رح توصل لهاي المرحلة بدون ما انا او اي حدا يعطيك هاي الطريقة انه يلا نط من هناك وخلص. تتوقع السنة الجاي كم يكون متابعينك؟ هذا سؤال حلو حبيته بصراحة. يعني انا كإيهاب حاطط هدف لهاي السنة 100,000 متابع على اليوتيوب اجيب. السنة اللي بعدها ممكن ما بعرف 200,000 من هون لآخر السنة اللي بعدها. في سن معين لممارسة الباركور، وهل أي شخص ممكن يتمرن على هاي الرياضة؟ أكيد أي شخص بزبط يمارس هاي الرياضة، وما في عن جد سن معين. يعني بزبط تبلش وانت صغير، بزبط تبلش وانت 20 سنة،
ما في اي مشكلة. فاهم شيء يكون عندك الارادة وانك حابب هذا الاشي اللي تتعلمه والاستمرارية. بس هيك. كيف حياتك بألمانيا؟ تحس في ضغط ولا لا؟ بصراحة يعني كل محل في ضغط، بس هون اقل بكتير ضغط من فلسطين. يعني كان عندي بفلسطين ضغط اكثر بكثير من هون. هل ممكن تغير محتواك عبر الزمن؟ ممكن. يعني انه كيف اغير الشغلات اللي بقدمها بس ضلها متعلقة بالباركور. تتابع انمي؟ لو تتابع وش الانمي اللي تتابعه؟ صراحة حاليا ما بتابع انمي، بس وانا صغير كنت اتابع كثير انمي، فراح احكي لك الشغلات اللي كنت اتابعها قبل. كنت اتابع كابتن ماجد، كنت اتابع البوكيمون، كنت اتابع محقق كونان، في كثير كمان شغلات، بس هدول الثلاث شغلات اللي كنت كثير احبهم يعني، وافصل من العالم وانا اتفرج عليهم. تعلمت الباركور في اي مدة؟ وهل لازم يكون في روتين معين للاكل؟ وهل لازم وزن مناسب؟ زي ما حكينا وزن مش كثير مهم، تقدر تنزل وزنك وتقدر تشتغل على حالك من ناحية الوزن. وفي اي مدة تعلمت الباركور؟ بصراحة انا لهلا يعني بتعلم باركور، كل يوم بتدرب فيه بتعلم، حسب كمان قديش انت بتحط وبتستثمر وقت بالتمارين اللي انت بتعملها تتعلم هاي الرياضة أسرع. فكل واحد غير أعتقد. وهل لازم يكون في روتين معين للصحة وللأكل؟ أنا باختصار يعني أنا في عندي روتين معين للأكل، اللي هو طبعا الأكل الصحي، وطبعا مرات باكل يعني الفاست فود، الأكل اللي مش كثير صحي. بحاول دائما إني أركز أكثر على الأكل الصحي. فحسب يعني كل واحد بيختار الروتين اللي هو بحبه، بس أنا بوصي طبعا يعني تاكل أكل صحي. شلون تعلمت الشقلبة؟ هذا السؤال حلو كمان. بلشت وأنا بالبيت على فرشاتنا، على فرشات النوم تبعتي، يعني كنت اطولها فرشة النوم، احيانا فرشة يعني اخواني كمان، وكل اشي نحطهم بالصالون. وكنت من هناك يعني اتدرب على كل الشقلبات، لانه ما في كان نادي ولا في كان اشي، كنت لحالي هيك بتدرب بالبيت مع اخواني، ومرات اجيب اولاد عمي ونتدرب مع بعض، وزي هيك تعلمت. وكمان كيف جبت المبادئ اكتر من اليوتيوب، كنت اتفرج واطبق هاي الشغلات لحالي بالبيت. ما هو دخلك اللي تعيش منه؟ بتابعك من تونس. بصراحة دخلي هلا حاليا اني بشتغل كمدرب باركور للاطفال، وعندي حصصي لحالي يعني، وبدرب زي هيك انه ناس حابة تتعلم باركور، وزي هيك بطلع فلوسي حاليا. ما بطلع اي اشي من اليوتيوب، وبتمنى لقدام اطلع شوي يعني. سؤالي ليش تسوي الباركور؟ الباركور قصدك الباركور ولا الباركوكر؟ ليش بسوي الباركور؟ لانه بصراحة لقيت حالي بهاي الرياضة وناسبتني باختصار. يعني كيف تجرب شغلات وبتحس خلص انت مرتاح ومبسوط كثير باللي بتعمله، وهاي الاشي مناسب إلك، خلص هذا الاشي إلك بتحسه. انا هيك يعني لما جربت هاي الرياضة انبسطت كثير، وحسيت حالي خلص لقيت حالي ولقيت هاي الرياضة فيي. يعني جربت كثير شغلات وما عجبتني يعني رياضات وانا صغير وزي هيك، وهذا اول اشي. تاني اشي لما انا اعمل باركور بحس بكثير مشاعر حلوة، يعني مش انه بس انه انا خلص بعمل هاي الرياضة، بحس انه كمان بالانبساط والحرية، بحس بالاندماج. حتى وانا بألمانيا تعرفت على كثير ناس هون خلال هاي الرياضة واندمجت في المجتمع، وبحس كثير شغلات ايجابية مع حالي. متى اول مرة عرفت انه عندك مهارة الباركور؟ انه جربت كثير شغلات زي ما حكينا اول، وبالاخير خلص يعني جربت هاي الرياضة وعجبتني. وما عرفت انه قبلها انه خلص انا هاي رياضتي يعني، وانا خلص باركور رياضي باركور وانسى. لا يعني جربتها وانبسطت فيها يعني، وبس هيك. خلصنا هيك. طيب يا جماعة هيك خلصنا الأسئلة كلها اللي أنا اخترتها. بتمنى أنكم استمتعتوا بالمشاهدة وتعرفت علي أكثر، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.